اللهم في يوم مولد نبينا محمد حقق لي كل أمنية في قلبي، اللهم حقق لي ما أتمنى في هذا اليوم المبارك. اللهم في يوم مولد نبينا محمد إن كنت أفعل ذنبا يمنع فرحتي واستجابة دعائي فاغفره لي يا الله. اللهم اجبر خاطري وأسعد قلبي وتول أمري وفرج عن كربي واشفني من مرضي وزد في رزقي ووفقني في عملي، فأنت رب العالمين، فأنت رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنحل بها العقد وتنفرج بها الكرب وتلبى بها الرغبات وتحسن بها الخواتيم. اللهم اهدنا في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وبارك لنا يا ربنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا بفضلك وجودك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، ولا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت.